خلي ادليكم عن احلى حديقة موجودة ببغداد ولازم تجوها. شوفوا هذه الحديقة هي صايرة على صدر القناة اللي صاير يم العلاج الطبيعي او مستشفى الجملة العصبية. شوفوا المكان كلش حلو وبيه مساحات كلش كبيرة، اكو مكان لطبق السيارة همات، واحلى شيء موجودة هنا بحيرة بيها مي متروسه يعني، وحلو هاي المعلومة، بحيرة بيها مي. بس الحديقة كلش جميلة، انصحكم تجوها، وبنفس الوقت هادئة دائما، ما بيها هواي عالم، ما بيها هواي اطفال يلعبون طوبة وهيك شيء، فممكن تجيبون اطفالكم يعني. والمكان كلش مرتب، بس اهم شغله لازم تجيبون وياكم فد فرشه على مود تقعدون عليها، لان هنا ماكو فد اماكن مال قعدة. واذا عندكم غراض مال شوي مثلا، مو منقله كبيرة تجيبون، يعني فد هيك امور بسيطة خاصة بالشوي تقدرون تجيبوها وياكم، لان شوفوا هسه الناس هنا تقعد بالقع وتشوي، ممكن هم تسوون هذه الطريقة يعني.